السلام عليكم شباب. بالنسبة لدوك ال pack ات الجداد اللي تحطوا، كنشوف بزاف ديال الدراري زعما كيبقاو يدويو عليهم. المهم علاش كنوريكم هاد اللعيبات هادو؟ باش ما يجيش شي واحد في ال commentaire يقول لك لا راه جربتيش هذا وما جربتيش هذا. ها انتم كتشوفوا راه مشريين كامله. وفي ال compte اللي دوزت قبل من هذا راه كان عندي ديال تركيا، هذا ديال البرازيل راه ما تحتاج زعما ما فيهش شي لعابه اللي كيجذبوا، وانا ما بانش لي صراحة مادام انه ما كاينش لا نيمار لا فينيسيوس، يعني راه ما لها ثمن. هاد اللعابه راه كتعرفهم امهم شي عائلات ديالهم. المهم على العموم داكشي لا علاقة، واش تدخل رافينيا مثلا. المهم ال pack ات اللي كيبقى عليهم النقاش هما هادو اكثر، كيقول ديال الانجليز. فهمت من واحد مجربهم بربعه، سيدي نقول واحد تخاور فيهم بربعه مزيان. هادي باش ما تقولش كدا، راه باش ماشي تقول هاد الفيديو درتيه حيت حسيتي بالقلب، لا بالعكس، هاد الفيديو هذا باش انت تاخذو كعبره. والله ما يستاهلوا داكشي اللي حاطين عليهم. علاش؟ حيت اللعبة فيهم عاديين جدا. pack بحال مثلا ال pack ديال الارجنتين فيه ميسي اللي زوين شويه، هادشي الا ما عندك شي نسخه اخرى ديال ميسي. هذا فيه فرنسا، هذا ديال فرنسا فيه غريزمان حيت هو les player. الا كان عندك شي hole player بحال كاكا ولا راه ما يمكنش تخرج كاكا وتدخل غريزمان، لا كنتي سايكو شويه. ديال الانجليز هو اللي عليه ضجه كاع كلشي فيك زوين زوين، والله الا لا علاقه. على العموم زعما كنقول لك normalement عندك شي فريقه زوينة هكذا شويه. وهذه البرتغال الا كنتي شي عاشق لرونالدو بحالي راه غتشريه، ما كاين ما، ولكن رونالدو نسخه ديال رونالدو كتشرى جديده. l'avantage اللي غيخليك تشري هاد سميتهم هاد ال pack ات الجداد حاجة وحده، هما المدربين، وماشي كلشي بطبيعة الحال، غير كاين ديال الانجليز ديال الارجنتين. دابا بحال ديال الانجليز عطيني جوج style تلعب تقد تلعب بهم. لا بديت تعيش ديك اللحظة وبديت فهمتي بديت ترد الايام القديمة ديال PES، زعما راه يمكن لك تغير من استحواذ لا سميتو ال contre-attaque وكذا، وحتى سكالوني عاطينو هذاك ال plan. اما بالنسبة لهاد المدربين الاخرين بحالهم بحال المدربين الاخرين، عندهم style اللعب واحد، يعني المفهوم من التبلبيل كامل شي ديال ال pack ات كيشري شي واحد اللي باقي جديد في ال game وما عندوش فرقه وبغى يلعب. فاش كتشري pack بحال قلتي كطيح في واحد المرحلة ديال التعادل، تيكون عندك كذا باش تقصر مع عشرانك وكذا. هذه الاولى. اما الا كانت عندك انت مثلا فرقه وفيها مثلا غير مثلا عندك فيها مثلا غير ال highlight ولا عندك فيها مثلا غير ديك ال moment، راه ما غاديش تحتاج هذا الشيء، والله ما تحتاجو الا الا رجعنا للنقطة الاولى ديال المدربين. هذه فين كتزمط بنادم شويه. انت كتدخل هو مثلا لعب على ال contre-attaque، انت داخل بمدرب كيلعب على جوج style لعب، يعني في اي وقت تقدر تغير. وهذا الشيء راه تيبقى غير بحال قلتي، غير كيفاش نقول لك، ما بنادم تيبغي فهمتي داك ال vice وصافي. اما هما صراحة على العموم والله الا عيانين مقارنة مع ال pack ات اللي كانوا كيحطوا قدام. بعد ال pack ات القدام كنت كتلقى ثلاث لعابه، اربعه، خمسة زوينين. هادو راه هادشي اللي بان لي انا ديال الانجليز راه ما كنلعبش بهم، قليل. هادو اللي بان لي صراحة الثلاثه، ميسي حيت صراحة النسخة زوينة الحدود الساعة الا ما داروا ليه شي تحديث وفشلوا تصيلتو، غريزمان ورونالدو. فهمتي رونالدو راه فهمتي رونالدو كلشي النسخ ديالو هربانين والعشق هذا هو ما كاين. لذلك اللي مازال ما شراتو كيجمع، يبقى تجمع لا تحط شي حاجة اخرى، ما باش تضيع فلوسك في هذا الشيء. والله الا راه ما بلانش هادشي كامل كيبقى فهمتوا اراء شخصي، يعجبك ما يعجبك داكشي ديالك.